أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها قل يا أيها قل يا أيها الكافرون كافرون كافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
ولي دين ولي دين. لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله قل هو الله قل هو الله أحد أحد أحد. قل هو الله أحد. الله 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 صمد صمد صمد. الله الصمد. لم يلد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يولد. لم يلد ولم يولد ولم ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق برب الفلق برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر من شر من شر ما خلق ما خلق ما خلق. من شر ما خلق.
ومن شر ومن شر ومن شر غاسق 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 إذا وقب إذا وقب إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر ومن شر ومن شر نفاثات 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 في العقد في العقد في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر ومن شر ومن شر حاسد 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 إذا حسد إذا حسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك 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 ناس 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 ملك الناس إله إله إله
ناس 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 إله الناس من شر من شر من شر وسواس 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 خناس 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 من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور في صدور في صدور ناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة من الجنة من الجنة والناس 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 من الجنة والناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم.